خصكم تعرفوا بان هاد les fonds قلنا هما القلب د الكوزينه. راه ما كانوش في شي cuisine راه ما كاين لا بنه، ما كاين لا طياب، ما كاين حتى شي حاجه. donc les fonds راه هما la base، راه هما اللي كيعطيونا كلشي، راه كنديروا بهم كلشي تقريبا. هاد les fonds كيساهموا في كاع les préparations اللي كيداروا في الكوزينه. donc غنعطيكم مثال من غير les sauces mères، هادو كنصوبوا بهم les sauces mères sans discussion، ولكن كيصلحوا لينا كنمويو بهم. مثلا كنت كنطيب اللحم كنروي بداك le fond د اللحم، وشوف ديك الماكلة كيفاش غتجي، soit la marocaine soit l'internationale. كنت كنطيب في الدجاج، ملي نبغي نروي بال fond ديال الدجاج ونشوفوا كيفاش غتجي ديك الماكله. جربوا هادشي. كنا كنطيب في الحوت كنروي بال fumet de poisson. donc كنروي بهم هادو. في العود ما نجيب كنور وتنديرو في الماكله، لا، ما نبقاش نجيب كنور، غنكون نروي بهاد le fond وغتجي الماكلة بنينه بزاف وصحية 100%. عاوتاني من غير نروي بهم كيصلحوا لي هاد les fonds، عاوتاني كيصلحوا لي باش améliorer la préparation، يعني باش كتجي يعني ديك الماكلة améliorée، كتجي كتبان زوينه، d'accord. وكيصلح ليا باش كنزيد بالقيمة الغذائية ديال ديك الماكله. donc تخيلوا معايا انا نشرح لكم. الا طيبتي غير بطاطا، بطاطا كنعرفوا بطاطا فيها سكريات، فيها l'amidon، d'accord، c'est tout، فيها les sucres simples، فيها l'amidon بطاطا. donc انت الا شديتي بطاطا صوتيتيها un peu de beurre ودرتي مليحة بزار وخويتي عليها un fond وطيبتيها في un fond وشربات le fond كما كان le fond، شربات هذاك le fond، في الاخر ملي غادي طيب غنلقاو هذاك le fond تريدوا وشرباتو ديك البطاطا. وملي غندوق ديك البطاطا غنشم فيها ريحه، يعني الا درتها بالبقري غنشم ريحه البقري، الا درتها بالحوت غنشم فيها ريحه الحوت. وديك البطاطا كيفاش تاميليورات ديالها وكيفاش تزادت ليها القيمة الغذائيه؟ يعني في الاول قلنا كان فيها l'amidon، ولكن ملي طابت في هذاك le fond ولاو فيها les protéines، ولاو فيها les sels minéraux، ولا فيها الكالسيوم، يعني ديك البطاطا ولات غنيه. voilà، هذا هو الدور ديال les fonds.